السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. الفيديو ديال هذا النهار لقيتوني يلاه ساليت من الخدمه. غادي نمشي معروضه، اول شي معروضة للفطور، ولكن قبل ما نمشي للعرضه ديالي ديال الفطور ديالي، حيت باقي الحال يلاه دابا 3:08، انا ساليت. غادي نلبس عليا، مع كاين شوية الحال شوية مبرد، غادي نلبس عليا وغادي نمشي. اول حاجة زوين هاد الفطور هاد النهار، والله الا واعر. غادي نمشي اول حاجة بعدا غادي نمشي لهداك السوق اللي كنت وريتكم منه المشتريات اللي شريت لهذوك الوليدات. شريت منه دوك المجموعة ديال التريكوات، شريت منه السبرديلات. غادي نرجع ليه دابا، غنشوف واش غادي نلقى شي حاجة ديال السبرديلات ولا لا. واصلا المهم ماشي تاع السبرديلات، غادي على حسب واحد الثوب الا لقيتو. المهم خليكم معايا، نديكم معايا بعدا. زوينة هذا، غنمشي نتسارى، نمشي تخدم، نمشي نتسارى ونمشي ومعروضه للفطور ونمشي نفطر عند واحد صاحبتي اسماء، هي اللي بانت معايا في واحد الفيديو هي وراجلها. المهم خليكم معايا ما تمشيو فين، غادي نديكم معايا للسوق. الا تسوقوا عاد نرجعوا للعرضه ديالنا. المهم انا وصلت للسوق دابا، غندخل ليه. كنتسنى غير واحد البنت دايرة معاها، غادي تجي تسنى هنا في الباب ديال السوق وغادي ندخل وغادي نوريكم السوق شي شويه. ما نصورش لكم بزاف، نصور لكم غير شي شويه. شي نهار نجي ندير لكم فيه شي دوره تكون بعقالها. دابا راه غادي جاية مزروبه، باغا ناخذ شي حاجة وحتى هي غنشارك معكم، ولكن ماشي دابا، في فيديو قادم ان شاء الله نشارك معكم. ها انتم هادو راه التواب هادو، ولهيها كاين هابطين هاد الناس تا هما راه تواب. السوق كبير، ماشي فيه الفوق والتحت. المهم غادي ندير واحد الدورة غير خفيفة ونخرجوا من ما نتعطلوش فيه بزاف بزاف. غادي نشوف غير واحد شي حاجه، لا لقيتها غناخذها، ما لقيتهاش غادي نرجع بحالاتي. المهم ها انتم حنا راه باقيين ما دخلناش السوق. شوفوا هاد البلاصة هادي فيها الجواكط ديال الدراري الصغار، كلها فيها الجواكط ديال الدراري الصغار اللي كاينين الحوايج، ولكن الصباطه محاجش كاينه. هنا كاينين التواب، عند هذاك ثاني كاينين التواب. هنا كاين التقاشر، خاصني ناخذ تقاشرات في البيضة البنت. حنا نهبطوا دابا لتحت، غادي نهبط لتحت السوق لتحت نشوف لا لقيت فيه شي حاجه. ايوا لا ما لقيتش فيه. المهم هذاك الثوب مشيت عند هذاك الدري كنتقدم من عنده، قال لي حتى السيمانة الجاية عاد رجعت لقيت الثوب. هنايا كاين هاد المويعنات، لقينا طبيصات واعرين عند هادو. كنت بغيت ناخذ هادو ولكن جاوني صغاورين، ما لايقين حتى شي حاجه. كان بعدا شوية كبارين، لقيتها واحد، كاينش بزاف من هادو. هنايا في لقيت ديك المرة هنا لقيت الصباط، ولكن اليوم ما كاين الصباط. اليوم كاينين المواعن، المواعن الواض. داكشي عندهم زوين، المعونات زوينة الصراحه، ولكن شوفوا هنايا الحوايج المستعملين، ولكن شي حاجة زوينة ها هي معلقه. كاينين هنا تلقاي الحويجات زوينين طوالين وكل شيء. حتى نرجعوا. المهم الدار ديال صاحبتي باش زوينه، ها فين كتسكن هي وها الجامع، هذه السكنة واعرة. المهم حداك الجامع ان شاء الله هنا خنجي نصلي التراويح. اول يلا النهار الاول غنصلي في الجامع، انا صليت في الدار، ولكن اليوم ان شاء الله غنجي نصلي في الجامع. والله الا السكنة عظيمة باش تلقاي جامع في اوروبا وحده الدار، ها الباب ها الجامع. والله الا عرفتي هذا هو اللي عجبني نجي نفطر عندها اليوم. هذيك لازانيا ديال الخضرة اللي درت، صاحبتي شافتها عندي في اليوتيوب، قالت لي والو ديريها لي، عجبتني. وانا جيت عندها، قلت لكم شي نهار نسجلها معكم، هي كتبت نسجلها لكم هنايا. المهم هانتوما هنا عندي في البرمة فورت الدنجال والقرعه وبطاطا غير شويه، دخلهم طيبة شويه. صافي، انا درت الصلصه ديال المطيشه، غدرت معاها شوية ديال السكينجبير، غادي ندير معاها الكمون والحار ومليحه، وغادي ندير معاها الطون. صافي، هادو هما اللي غادي ندير معاها، والقزبر والمعدنوس. غندير معاها الصلصه، نخليها تسخن. صافي، منين نبغي نمونطي نرجع معاكم. هاد الكراطه نخفف نزربل دغيا، خفف زرب دغيا غادي توجد. من قبل كتقول لي ندير لك هادي، ندير لك هادي، قلت لها ما دير حتى حاجه، خليها تنجي. صافي، غير جيت دابا درت الخضرة كتفور. عمركم شفتي شي واحد معروض للفطور ويدخل الكوزينة ويوجد فطورو؟ هي انايا غندير لكم الشويه يا صحاباتي اللي كتعرضوا عليا وتدخلوني الكوزينه. نتوما بعد ما وجدت الصلصه، غير الصلصه ديال المطيشه، ولا ما كانتش عندكم هذه ديروا سميتو، ديروا اش كيقول لها، حكوا مطيشه ولا قطعوها ولا المهم اللي عندكم، باش بلا ما تديروا هذه قلت لكم حتى لاخر دقيقة وتوجدوها مع كلشي عندنا طيب. صافي، درت الطون اللي عندكم، انا عندي غير هذا ديال المطيشه، درت هذا. صافي، غادي نحركو وسط هاد الصلصه بحال هكا. المهم هانتوما الخضرة ديالي من بعد ما درت لها غير نص تفويره. صافي، نستفو بحال هكا. اللي بغيتو هذا ديروه لتحت، بغيتو ديروه الفوق، المهم اللي بغيتو. انا غندير هذا الدنجال، غنديروه ولا نديروه لتحت، ومن بعد غادي ندير الكريعه فوق منه. ها نتوما درت هنايا، درت الدنجال، درت فوق منه القريعه، دابا غندير فوق منه البطيطه، وهكذا غنبقى بحال هكا. صافي، غادي نستف هاد البطاطا ديالي كاملة فوق هاد القريعه. درت فيها واحد شوية ديال الملحة باش ما تجيكمش بيصله. راه انا اللي عارضه عليكم دابا، راه ماشي نتوما اللي عارضين عليا. ايوا لاله مرحبا بينا عندك. ايوا داكشي اللي بان ليا، واش انا اللي معارضين عليا؟ يقول لك اجي عندنا، منين نجي يقول لك ديري لينا اختي داكشي. واختي على هذا الحساب ما بقاش تشوفوا اختي، ما بقاش تدخلوا عندي الفيديوهات يدوز رمضان. المهم صافي، هانتوما بعد ما استفت البطيطه، صافي كنشدو هاد الصلصه كنوزعها بحال هكا، كنوزع على هاد البطاطا كاملة. تنغطي البطاطا بهاد الصلصه مع هاد الطون اللي بغيتو، ماشي بالضرورة ديروا الطون، ديروا الصدر ديال الدجاج، ديروا الكفتة، ديروا هذا الكامبه اللي كانت عندكم، اللي عندكم حوت بيض، اللي عندكم ديروه، ماشي زعما ماشي مشكلة. الصدر ديال الدجاج، الحيمات مقطعين. المهم احنا ما بغيناش اللحم، نتوما عارفين كناكلوا حوايج اخرين فيهم اللحم، وبحال هذه خضيره ما فيها لا لحم لا والو، فيها غير بواطه ديال الاطون ديال المطيشه. صافي، المهم بعد ما غطيت البطاطا ديالي كاملة، الفرماج اي فرماج عندكم غطوا لها الوجه ديالها. انا البارح درت لها غير هذاك ديال الميركادونا فوق منها بحال هكا. انا كنكثر لها الزعتر باش كتجي زوينة بالزعتر. صافي، غندخلها دابا الفران حتى الساعة بساعتها غير يذوب داك الفرماج. صافي، وتقرمل من تحت شوية، وها هي الكراطان ديالنا واجدة. ايوا بالصحة والراحة. ها الكراطان ديالنا خفن زربن دغيا. شنو كاينه اسماء؟ قلت لكم غنتعطلش فيها، ساهله هذه حتى الدقيقة بدقيقتها وكانوا ديريها دابا. المهم الوجه هو باين، تبارك الله عليك، ولكن المذاق دقائق وجدات لنا اكله صحية ما شاء الله، والمذاق كلشي باين. لا لا مازال شوفوا المذاق، لا باين الحاجة غير في التصواب ديالها كتعرفيها ياك لاله. ايوا مزيان. المهم فطورنا اليوم عند اسماء صاحبتي، الله يكثر خيرك اختي، الله يسهل عليك. درت لهم هنا داك اللي قالوا لي لازانيا ديال الخضره، الكراطان، ماشي لازانيا، الكراطان ديال الخضره. عندنا الحوت، عندنا البريوات منوعين مشكلين، عندنا واحد كاس ديال اتاي بالسوس، خضيره ديال الباربه والبطيطه، شباكيه، الحريره، البيض. هاد البطيطات معمرين بالفرماج، شي نهار نجربهم معاكم. خبيز، عصير، صافي سليلو. انا غنجلس نفطر. المهم فطرنا، كلينا، شبعنا. احسن حاجة درت هذا النهار وهو مشيت صليت صلاة التراويح في الجامع، كتب عليا الله. اليوم مشيت كنصلي، ولكن كنصلي في الدار ماشي صلاة الجماعه. المهم عوريتكم صاحبتي الجامع مسند على الدار ديالها، ولكن ماشي هذاك هو اللي مشينا ليه. مشينا لواحد الجامع واحد اخر، مركز اسلامي كاين هنا كبير، واحد كبير قدو قداش، كيبيعوا فيه الكتوبه، فيه محامي فابور، فيه الطبيبة نفسانيه فابور، فيه العدول اللي بغى يتزوج، فيه كل شيء. هاد الجامع كاين في الكلوط، الناس اللي هنايا عارفين هاد الجامع كاين في الكلوط، كبير. ودابا عاد كيعاودوا ليه الاصلاح، داكشي كان فيه زوين، حاطين الماء اللي بغى يشرب، اللي ما جايش لابسه العباية كاين العباية، اللي ما جايبه الصلايه كاين الصلايات، واللي بغات تشري حتى الصلايات كاين الصلايات. لقيناهم رخاص، لقيناهم 5 اورو، ولكن حنايا كنا ما ديرناش معاه. نتوما عارفين بنادم غادي الجامع ما غاديش يد ال sac ديالو داكشي، حيت مشيت صليت عاد رجعت للدار. المهم كان نهار زوين، كان نهار دوزناه في السوق، كملناه في الدار، مشينا صلينا التراويح. يا ربي تقبلوا منا يا ربي هذا النهار، تقبلوا منا يا رب يا رب يا رب. ونتمنى مائدة الافطار ديالنا الخفيفة البسيطة تعجبكم. المهم بغينا باش ما نغبروش عليكم وصافي. ومع السلامة والى فيديو قادم ان شاء الله باذن الله، وكما العادة بوسه لكم كبيرة. الى فيديو قادم، bye bye، مع السلامه.